فرنسا خدمت شيء اللي يعني الانسان ما يتصوروش في العقل. يهضروا على هتلر، ولكن فرنسا خدمت اكثر من هتلر. كاين الناس اللي يقولوا دوغول عطينا الاستقلال، ولكن انا ماذا بيا يعني لو تسمحوا لي تشوفوا تقراوا الجرايد، يعني ولو مرة على مرة تشوفوا شكون اللي استشهد في ال mois de mars. Beaucoup de nos héros sont morts au mois de mars. Enfin, ils ont tout donné pour la révolution. حنا كنا صغار، كانوا والدينا في ال PPA، تبعنا طريقهم، تبعنا واش كانوا يعملوا، وكي اندلعت الثورة nous n'avons pas hésité à aller au front, à aller au maquis, à aller en prison. واليوم الحمد لله لا رانا نشوفكم نتوما تقراو، وبالخصوص كيما الشاب اللي عاود ولا لبلادو، نشكرك بزاف. Je suis sûre que vous allez relever le défi وتعملوا الشيء اللي كانوا يتمناوه الشهداء ديالنا، يطلعوا البلاد وتولي احسن بلاد في العالم كما كان يقول سي مصطفى الشريف.